حاجه كيلعب الدور ديال تحفيز ما يسمى بالجهاز العصبي، كيحفزو كيولي شغال الى درت ان لو ريفلكس كيكون عندك مزيان. وشكون اللي كنبغي هذا لو ريفلكس عند من كيكون عند متخذي القرار. بالله اللي يكون معنا شي ناس لي شاف دو ديفيزيون ولا لي شاف دو سيرفيس معنا هنايا، هادو خصهم يكونوا دائما عندهم عرف الاسد باش كيولي داك الامكانيه ديال التسريع في الاجوبه والتسريع في اتخاذ القرار كيكون في المستوى العالي. كذلك الوليدات ديالنا اللي في المدرسه، ولدي كنبغي يكون متفوق، دائما نفكر انني ندخلو في الوجبات الغذائيه ديالو عرف الاسد، لانه فعلا كيلعب دور ديال انه كيصحح الاختلالات اللي كاينه في الجهاز العصبي، اضافه الى التيارات الكهرومغناطيسيه كتولي في المستوى العالي ديالها. ثالثا الدماغ كيتعاود البناء ديالو بواحد الشكل عجيب جدا. الناس اللي عندهم الالزهايمر والباركنسون ماشي واحد ماشي جوج، ما يزيد على 50 اللي انا كنت في المواكبه ديالهم وربي جاب الخير مع الاستعمال ديال عرف الاسد. لماذا؟ لان السيده اللي خدمت عليه في ايطاليا خدت عليه جائزه نوبل. وباش ان واحد ياخذ جائزه نوبل على ماده صافي دير بان هذه الماده لها ما لها من كلمتين في اتخاذ القرار على المستوى ديال الذات ديالنا. واخيرا ورابع فائده ممكن نجنيوها من عرف الاسد وهي الرفع ديال مستوى المناعه. دونك الا شدينا الخماسي كامل كنلقاو المناعه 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 المناعه. لذلك كنشوفوا دائما